تعالى نثير الجدل شوية. في مصممين متخرجين من كليات فنية وبيعملوا شغل ممكن ما يبقاش أحسن حاجة. في مصممين تانيين متعلمين بنفسهم أو من كورسات أو ورش أو حتى من توتوريالز اليوتيوب، وبيشتغلوا مع براندز كبيرة وشغلهم حلو ومقبول وعندهم انتشار واسع حتى على السوشيال ميديا. هل كده الكلية أو الدراسة الأكاديمية ملهاش لازمة؟ ولا أصلا السؤال ده غلط ومش المفروض يتسأل بالطريقة دي؟ النهاردة هنحط الكلية أو الدراسة الأكاديمية للفنون في محكمة التصميم. ايه اللي بتديهولك وايه اللي مش بتديهولك، وازاي تختار طريقك من غير تحيز. أهلا بيكم في حلقة جديدة من بودكاست بريف مفتوح. بص، أنا عارفة إن الموضوع ده بيوجع ناس ويستفز ناس، لأن في ناس اتعلمت 4 أو 5 سنين، وأنا بعتز جدا إني واحدة من الناس دول، رسم وتاريخ فن ونقد وعلم جمال وأسس تصميم، واشتغلوا على مشاريع رسم إذا كان في أتيليهات الكلية أو حتى في شوارع القاهرة القديمة. وبعدين بعد كل السنين من الدراسة والشغل ده اتخرجوا ولقوا السوق بيقول لهم وريني بورتفوليو، اشتغل بشكل أسرع، انت ليه ما حققتش KPIs، ابعت لي اوبشنين تانيين، وهكذا. في ناس تانية دخلت كورس براندنج شهرين مثلا، او كورس تايبوجرافي، او اشتغلت على كام سوفت وير وكام بروجرام، اتعلمت حاجات عن الاي اي وبقت شغالة والدنيا كويسة. فخلينا ناخد الموضوع كده من الزاويتين دول. وبس قبل ما نبدأ الكلام، عايزة اقولك على قاعدة او حاجة كده نتفق عليها قبل ما نبتدي الكلام في الحلقة دي، لانها هتبقى حلقة تقيلة شوية. هو مبدئيا الحلقة دي مش ضد الكليات الفنية ولا ضد التعلم الذاتي. الحلقة دي ضد الوهم ان في طريق واحد بس هو اللي صح. اول يوم لأي طالب داخل اي كلية فنية في اي جامعة بيبقى فيه احساس كده، انا خلاص عرفت طريقي، انا دخلت المكان الصح، خلاص انا ارت دايركتور، انا فنان جامد، انا واحد هتعلم الموضوع من اوله وهعرف الصح. بعدين تلاقي نفسك بتدرس حاجات انت مش عارف او مش متخيل في وقتها هي ازاي ممكن تكون مفيدة، او هتصب في البوتقة الاساسية لشغلك وللكارير بتاعك، لو انت داخل الكلية الفنية بهدف انك تشتغل في الاعلانات مثلا او في البراندنج او يعني كجرافيك ديزاينر بشكل عام. تلاقي نفسك بتدرس تاريخ الفنون من اول المصري القديم لحد التاريخ الحديث، تدرس نقد، جماليات، رسم حي، ميديا بقى مختلفة، اسس تصميم، دايرة اللون وتدريجات الالوان، حاجات كتير قوي. وتقول ايه ده، هو فين كورس الالستريتور، طب فين كورس الفوتوشوب؟ طبعا هتبقى تتعلمه بعد كده في كليات دلوقتي كلها الفنيه بقى فيها، بس انت بتدخل تتصدم بايه ده، انا بتعلم ايه؟ وده بيبقى غالبا اول مفترق. انت لو داخل الكليه مستني انك تاخد كورسات سوفت وير للبرامج، فانت هتتصدم وهتتخض. لان الفكره في الكليات الفنيه غالبا انها بتربيك او بتبني جواك، بتغذي عينك، بتعمق تفكيرك، بتوسع مداركك وتخليك تعرف تشوف صح وتفكر صح قبل ما تبني اي ادوات. وده منطقي لو افتكرت ان التصميم في جوهره مثلا هو حل مشكلة، مش شغل برامج، وده اللي احنا اتفقنا عليه قبل كده في الحلقات اللي فاتت. الجوهر هنا هو يعني ممكن نسميه منهجيات تفكير او منهجيات تفكير تصميمي، اللي هو المزج بين اللي الناس عايزاه واللي ينفع يتنفذ او ينفع يتباع. برضو ستانفورد ديزاين سكول بتلخص العملية في emphasize, define, ideate, prototype وتست. هشرح لك بالظبط الكلام ده معناه ايه، بس خليني الأول أسألك، هو الكليات الفنية بتقدم لك ايه صعب انك تعرف تلاقيه لوحدك؟ ممكن نفصصها بسرعة كده، بس هو يعني هحاول اوضحها لك.
من غير استعجال يعني، خصوصا في الحاجات اللي ذكرتها زي تاريخ الفن والنقد وعلم الجمال وأسس التصميم، براندنج، انيميشن، تصميم كتب وخلافه. آم، الكلية الفنية بتقدم لك فوكابلري بصري زائد عين متدربة. أسس التصميم مش مادة للحفظ، دي حاجة شبه ان انت بتعلم ازاي عينيك تفهم تكوين وتفهم اشكال والوان، وطبعا نظريات اللون ودايرة الالوان وخلافه. توزيع بقى، تكوين، توازن، ايقاع، تباين، هيراركي، كل حاجة. انت ممكن طبعا تتعلم ده اونلاين وممكن تكتسبه بالخبرة، يبقى عندك سنس يعني ما تدرسوش بشكل عملي او نظري حتى. صحيح ممكن تتعلم ده اونلاين زي ما انا قلت، بس في الكلية انت بتتعرض لجرعات كبيرة جدا ومنظمة ومكثفة ومركزة بشكل منظم، وطول الوقت عندك نقد مستمر. مشروع بتقدمه فبتاخد عليه درجة معينة، أو بتاخد فيدباك من الدكتور أو المعيدين بتوعك فبتعرف الصح والغلط. فالنقد ده بيكون هنا بناء جدا، لأنك بتتعلم. واحد من كتبي المفضلة اسمه Thinking with Type. الكتاب ده بيعلمك ان التايبوجرافي مش فكرة انك بتختار خط شكله حلو او يتوافق مع البراند او يتوافق مع الفكرة اللي الديزاين بيتبني عليها او مناسب للتكوين او شكله مودرن او ايا كان السبب، لكن بيعلمك ان التايبوجرافي ده نظام متكامل، سيستم فيه عناصر كتيرة زي الالاينمنت او المحاذاة، التباعد، الشبكيات او الجريدز، التكوين، الكومبوزيشن، كل ده. مثلا نتكلم عن مادة تانية أو كورس تاني طلبة الكليات الفنية بيدرسوها، وهي تاريخ الفن أو النقد وعلم الجمال. فأنا بشوف إن المواد دي بجد هي خزنة أفكار. يعني إنك تدرس النقد وعلم الجمال دي حاجة تقيلة جدا، مش بيقدرها غير اللي اتعرض ليها. النقد هو انت بتدرس النقد الادبي والفني والتشكيلي، بتعرف ازاي تدي فيدباك، تعرف ازاي تشوف الحاجة صح او غلط، وحشة او حلوة. علم الجمال هو اللي بيعلمك اساسيات عينك تشوف ازاي وتتعلم ازاي، ودنك تسمع ازاي، تحس بكل حاجة ازاي. يمكن من اكتر الحاجات اللي الناس بتستهين بيها للأسف هي تاريخ الفن. اللي هو وانا لو ذاكرت تاريخ فن او لو عرفت التاريخ المصري القديم او التاريخ بلاد الرافدين مثلا او اليوناني الروماني، او حتى اتعلمت عن فنون القرن 19 والعشرين من الفنون الحديثة او المدارس الفنية الحديثة، وده هيفيدني في ايه لما اجي مثلا اعمل بوستر او اعمل اعلان؟ الاجابة هنا يعني لو فكرنا فيها كده فهو مش هيفيدك كمعلومة، لكن هيفيدك كريفرنس او مرجع يخليك ما تبدأش من الصفر في كل فكرة. بس هنا في شرط مهم، لو انت استخدمت تاريخ الفن كمعلومة متخزنة عندك مش أداة أو ريفرنس بصري ليك، يبقى انت كده ما استخدمتوش صح، أو يعني يعتبر حاجة عدت عليك على الفاضي. الكليات الفنية في أحسن حالاتها بتعودك إن شغلك يتشال ويتحط ويتنقد. يعني المشروع بيتقدم علشان انت تاخد فيه درجة، وبالتالي بتعرف هو صح او غلط. ولما بتتعرض للنقد او بتاخد فيدباك من الدكاترة او الستاف التدريس، بتعرف ايه الصح وايه الغلط. وده بصراحة بشوفه ان هو تدريب نفسي قبل ما يكون تدريب فني او جمالي، انك بتتعود على ان شغلك يترفض او يتقال عليه لأ، او تبقى فاهم اصلا حتى على الاقل هو اتقال عليه لأ ليه. فلو اتعلمت ده وانت صغير او في مرحلة بدري، اللي هو مثلا في ما قبل العشرين او في بداية سن العشرينات، هتعرف تتعامل اكتر مع الكلاينت والفيدباك من غير ما تنهار. الكلية بتديك ديدلاينز لانك عندك مواعيد لتسليم المشاريع، بتديك المشاريع بقى اللي هي بيبقى مطلوب فيها حاجة معينة، فده يمثل مثلا البريف اللي بيديهولك الكلاينت، وضغط وفي حاجات كمان مشاريع لما كنا بنقدمها في الكلية كنا بنعمل ايه، ان احنا بنوري المعيدين في النص الشغل قبل ما نسلم فيقولوا لنا فيدباك، فدي نقدر نعتبرها مثلا اللي هي مرحلة التعديلات مع الكلاينت. يمكن ده لما بتتعرض له في سن صغير بيبقى صعب، وبيبقى بيضغط عليك، وممكن تحس ان انت مضطهد مثلا من الدكاترة، بس ده مش حقيقي طبعا، بس بيكون مفيد.
ففكرة التدريب المقصود بتقول إن التطور بيجي من تمرين هدفه واضح، ومعاه تحدي، معاه فيدباك، ومعاه تكرار. يعني مشاريع الكلية لو اتاخدت بجد ممكن تلعب دور كبير في بناء مهارتك وسرعتك وشطارتك في فهم البريف أو فهم المشروع مطلوب فيه ايه. طيب، ليه برضو في ناس متخرجة من كليات فنية ومش شغالة كويس زي ناس تانية ما درستش الفن بشكل أكاديمي أو في كلية فنية؟ هنا بقى الجزء اللي ممكن يزعل ناس، واتمنى بجد الحلقة دي ما تزعلش اي طرف من الطرفين. انا بحاول اتكلم بمنتهى الحياد علشان محدش يزعل، بس بحاول اقول الحقيقة او بحاول افكر وافتح معاك طرق كده نفهم بيها اكتر الوضع بتاعنا. كنا بنقول ليه في ناس متخرجة من الكليات الفنية ومش بتشتغل على مستوى كويس زي الناس التانية. الإجابة هو مفيش إجابة صريحة يعني، بس أنا بعتقد إن جودة الكلية نفسها مش ثابتة، واستفادة الطالب في الكلية مش حاجة برضو نقدر نحددها على مقياس معين. في كذا فجوة متكررة في الدراسات، أنا كنت قريت في الموضوع ده وعرفت يعني إنه في فجوات متكررة في الدراسات دي بتقول إن في حاجة اسمها المهارة المهنية، ودي جنب المهارة الفنية. يعني ممكن حد يكون فنان جدا، شاطر جدا، موهوب جدا، بس ما عندوش مهارة مهنية، سكيل الشغل، طريقة التعامل، طريقة ان انت تبقى ايه، عندك فلكسبيليتي، عندك مرونة انك تتقبل، عارف تتعلم اصلا، موافق انك تتعلم كل يوم حاجة جديدة. كنت قريت برضو عن قريب بيبر كده بتقول ان اصحاب الشغل عايزين خريج فنون جميلة أو خريج أي كلية فنية متخصص في الجرافيك، يبقى عنده تعاون، تواصل، تفكير إبداعي، تفكير نقدي، قدرة على حل المشكلات، تخطيط، إدارة مشاريع، حسن التعامل مع زمايله. بنتريق عليها وبنقول حتى عايزين إن حد بيبقى بيمشي على الحيط وبيطير يعني. الحقيقة إن هنا أصحاب الشغل لما بيطلبوا حد يكون عنده المهارة الفنية برضو بيكونوا عايزينه حد قادر يتعامل ويتوافق مع الفريق بتاعه. برضو كنت قريت بوست عن قريب قوي على لينكد ان بيقول ان الفجوة بين اللي بتدرسه الجامعات واللي الصناعة متوقعاه من الكفاءات المهنية والشخصية. ومراجعة شاملة عن مهارات الصناعات الإبداعية بتأكد إن الموضوع مش حاجة لوكل. فجوات المهارات دي حاجة ظاهرة يعني عالمية، وشفناها في كرياتيف اندستريز كتير على مستوى العالم. فجوة البيزنس والممارسة الفعلية. في دراسات تانية بتتكلم عن أساسيات في تعليم التصميم اللي بتشمل بقى حاجات زي كتابة العقود وإدارة الوقت، البرايسنج أو التسعير، التعامل مع الكلاينت، وفهم قيمة الشغل نفسه. يعني أبقى عارف إن شغلي ده ممكن يكون بالنسبة لي حاجة بسيطة جدا، ولكن هو حاجة قيمة كبيرة في السوق محتاجها، فبالتالي يساوي قيمة مادية مختلفة ممكن عن منظور الذهني بتاعي أنا. وده بالظبط اللي بيخلي خريج شاطر فنيا يتهز أول ما يخرج للسوق. فجوة البورتفوليو. السوق ممكن يسامحك أو يتجاوز إنك مش معاك شهادة من مكان معتمد أو من كلية فنية أو مؤسسة تعليمية بتدرس فن أكاديمي، لكن نادرا ما هيسامحك على إن البورتفوليو بتاعك أو شغلك الفعلي ضعيف. لازم يكون في إيدك بورتفوليو بيثبت إنك مبدع ومفكر وفنان. في مؤسسات وشركات بتعتبر ان البورتفوليو هو شاهد الاثبات بتاعك، وان عرض شغلك او النتائج النهائية ليه من غير قصة او ستوري تيلينج تحكي الشغل ده حصل ازاي او خطواته تمت بناء على ايه، يعتبر ريد فلاج للموظف اللي متقدم. وهنا تعالى هديك مثالين مختلفين عن بعض، وحتة دي هتبقى interesting قوي وهتوضح لنا كمان الكلام النظري اللي احنا اتكلمنا فيه خلال الحلقة النهاردة. خلينا نفترض ان عندنا حالتين. آه مثلا الحالة الأولى اسمها مها. مها خريجة كلية فنية ناجحة جدا، كانت شاطرة جدا،
الكلية كانت بالنسبة لها فترة استغلال تحضير للتخرج والسوق. هي دخلت الكلية واشتغلت على مشاريع والمواد اللي كانت بتنزل لها. بس المميز عند مها انها كانت بتحول كل مشروع من مشاريع الكلية لحتة في البورتفوليو، يعني بتوظف الشغل الأكاديمي لشغل ينفع في الماركت أو حاجة تبقى كوميرشال. كيس ستاديز بسيطة، تحويل مثلا ديزاين بوستر لموك اب فعلي، أو بيلبورد في الشارع وهكذا. مثلا في مشروع للوجو تطوره وتخليه فول براند ايدنتيتي، او مثلا حتى ابلكيشنز لسوشيال ميديا بوستس وهكذا. ما اتخرجت يعتبر معاها بورتفوليو جاهز للسوق وسهل انه يتقري بلغة الماركت. مها هنا استفادت من الكلية انها خلتها اطار او فريم للتعلم، وضمت ليها ان ده وقت كسبته في انها خارجة من الكلية بدراسة اكاديمية زائد تجربة مناسبة للماركت. فالدرس المستفاد هنا ان الكلية مفيدة لما تتعامل معاها ك معمل او مقر للشغل او التحضير، مش كشهادة بتدي فاليديشن ان انا دارس للفنون او عندي خبرات نظرية او عملية في الفن. ده المثال الاولاني اللي هو مها. لو قلنا ان في مثال تاني مختلف خالص لشخص تاني اسمه مثلا كريم. كريم كان خريج كلية مش فنية، لكن عمل حاجة ذكية قوي. هو عمل لنفسه كده منهج ليه قيود. حط لنفسه بريفس، وكل بريف مثلا بيكون مدته اسبوع او اسبوعين او شهر مثلا، وبيبني عليه بروجكت يعمل له بقى ريفيو ويستنى فيدباك من زمايله او من جروبس او كوميونيتيز الديزاين اللي موجوده طبعا متاحه حاليا في كل البلاتفورمز. ممكن يغير ايه، ممكن يزود ايه، ممكن الاقي مين يديلي فيدباك حقيقي ويكون مفيد ليا. وعمل لنفسه كده برنامج تدريب هدفه واضح وعنده تحدي هو محضره. يشتغل من هنا شوية ويلقط شوية توتوريالز من هنا. الأهم من كل ده إنه كان بيعمل لنفسه اختبارات ذاتية، بدل ما يفضل يتفرج ويجمع في ريفرنسز، لا ده كمان كان بيطبق وبيحاول، يعني زي ما مثلا يعمل ريكرييشن لإعلان ما أو حاجة شافها. زائد مثلا إن هو كان بيطور قدراته من خلال القراية في الكتب الفنية أو كتب الديزاين. يعني تقريبا كده جمع الخلطة كلها وحاول يعمل كل حاجة مع بعض من غير ما يكون درس فن في الكلية. الشاهد أو الدرس المستفاد من قصة كريم أو النموذج التاني بتاعنا إن هو إنك تقدر تعوض اللي ممكن الكلية الفنية تعلمهولك لو عملت لنفسك نظام حقيقي، مش مجرد إن أنت بس قاعد بتلقط حاجة من هنا أو من هنا، أو بتحاول بس تدور على شغل وأنت أساسا مش باني بورتفوليو قوي. الشاهد بقى من المثالين بتاع مها وكريم ان نقدر نقول ان الكلية او دراسة الفن الأكاديمية مش ضمان لحاجة معينة، لكن البورتفوليو والشغل الفعلي الحقيقي اللي في ايدك هو الترجمة اللي هتعرف تقابل بيها السوق. تعالى بقى نروح لحتة مهمة قوي، وهي المقياس اللي بيختار بيه الشركات الموظفين او ال HR لما يجي يعمل هايرنج بوست ويكتب ان هو وخصوصا الكوربريتس طبعا يعني. بس لما نلاقي بقى ال HR كاتب في الهايرنج بوست ان هو عايز خريج كلية فنية او ما شابهها، او يكتب مثلا يفضل يكون خريج كلية فنية او حاجة ليها علاقة بالتخصص، زي ما قلت الكوربريتس على الاخص بيكون عندها الفلتر ده. والسبب هنا مش دايما عشان هم فاكرين ان الشهادة مثلا ممكن تعمل معجزة او تكون هي الفرق الجوهري الحقيقي للفنان او الديزاينر، لكن ساعات سياسة الشركة نفسها او مقارنات المرشحين، او سبب حاجة ليها علاقة مثلا بالتأمينات او السياسات الداخلية للشركة. فساعات طلب ال HR لحاجة زي كده ما بيكونش تعسفي قد ما هو بيكون شيء هم يعني مش قاصدينه او مش متحكمين فيه بشكل 100% يعني. فالحقيقة اللي مش هقدر انكرها هنا ان الشهادة ساعات بتبقى مفتاح لباب، لكن مش ضمان لكواليتي مين اللي هيكون المرشح الامثل للوظيفة دي. طيب هسأل سؤال مباشر جدا،
للناس اللي لسه داخلة الكلية، أو نسأله بطريقة تانية للناس اللي اوريدي شغالة، اللي هو طب أنا أعمل إيه؟ أدخل كلية فنية ولا مش فارقة قوي وأقدر ألملم احتياجات السوق بالفرص المتاحة؟ وبالنسبة للناس اللي اوريدي درست حاجة تانية بس اتخصصت في مجال الفن والتصميم، ايه الفرق بقى، او ايه الفكرة، مين، مش هقول مين الأحسن أو مين اللي كسبان في المعركة الصغننة دي، ولكن خلينا نحلل كده بشكل صريح يعني. هنا عايزة أقولك حاجة صريحة جدا، إن التفاصيل الشخصية للإنسان نفسه أو الفروق الفردية نفسها مش محددة، وحاجة مش بالورقة والقلم. يعني ظروف مادية، وقت، لوكيشن، دعم أسري، مستوى تعليمي، شهادة معينة، كل العوامل أو الفاكتورز دي آم، بتتحكم في ان انت بتدرس او لا، او درست التخصص وبتشتغل فيه او لا. عشان ما لخبطكش وعشان نحكم الموضوع اكتر، هديك شوية اسئلة ممكن تسألها لنفسك وتجاوبها بينك وبين نفسك. الأسئلة أولها: هل محتاج إطار منتظم يحطك تحت تمرين مستمر؟ هل عندك إمكانية إنك تتعلم ذاتيا بنظام قوي وتلتزم بيه حتى لو مفيش كلية أو معيد أو درجات أو امتحانات بتجري وراك؟ هل أنت عايز آم، عمق طويل المدى، يعني عايز تبقى بتدرس النقد والتشريح وتاريخ الفن والمواد التقيلة دي، ولا أنت محتاج تدخل السوق بشكل سريع ومباشر على طول؟ هل هدفك انك تشتغل في مجال الابداع عامة او التصميم، ولا عايز تشتغل في كوربريت كبيرة، ولا عايز تبقى بتشتغل مع براندز ليها اسم تقيل في السوق، ولا بتدور على ايجنسي او استوديو او ستارت اب ايجنسي، حاجة صغيرة تساعدك انك تبتدي او تدخل المجال، ولا مكان بيركز فعلا على البورتفوليو وعلى قدراتك الابداعية الحقيقية؟ هل انت مستعد اصلا انك تبني بورتفوليو مناسب للماركت وانت بتدرس، مش بعد ما تخلص دراسة؟ هل تقدر تعمل شبكة علاقات وكونكشنز جوه او بره الكلية ايا كانت دراستك ايه؟ ولو انت بالفعل في الكلية الفنية دي، هل الهدف انك تستمتع بالدراسة اكتر، ولا انك بعد ما تستمتع بالدراسة دي انك بالفعل تطبقها في سوق الشغل بعد ما تتخرج؟ يعني الأسئلة دي ممكن تساعدك في تفكيرك انك قد ايه ممكن تستفيد من دراستك للفنون او من عدمه يعني. بس برضو خليني ادخل على بداية نهاية الحلقة بتاعت النهاردة، واقول لك اكبر كدبتين في الموضوع ده كله. الكدبة رقم 1 بتقول الكلية هتضمن لك شغل. الإجابة لأ. حتى في بيانات عن عدم تطبق التعليم أو الوظيفة في مصر بنشوف إن، أو في الوطن العربي حتى، بنشوف إن الموضوع معقد أكتر من كده. يعني الموضوع بالتطبيق العملي وعلى أرض الواقع، الكلية أو الدراسة والتخصص بتاعك مش ضروري يخليك ناجح 100% في شغلك. عارفة الكلام ده ممكن ما يكونش أصح حاجة إن أقوله كده، ولكن هي دي الحقيقة وهو ده اللي بيحصل على أرض الواقع يعني. الكدبة رقم 2 بتقولك إن التعلم الذاتي أسهل ودايما أسرع. الحقيقة هو ممكن يبقى أسرع لو أنت عندك نظام وملتزم بيه. يعني مش بتبقى مجرد ان انت بتجمع توتوريالز وقاعد بقى بتسيف في كورسز وبتحضر هنا ورش وبتعمل حاجات وفي الاخر مش بتطبق بيها. طيب، الخلاصة اللي انا عايزاك تطلع بيها بقى من الحلقة دي ومن الكلام اللي يبدو ان فيه بعض التناقضات، ولكن اتمنى يكون المعنى اللي انا اقصده وصل لكم بشكل صريح. الخلاصة هنا بتقول الكلية هتبقى مفيدة جدا لو بتديك اساس وبتعلمك قدرات نقدية، بتعمل لك شبكة علاقات او connections، ولو انت بتستغلها في وقت ان انت بتمرن نفسك على اللي بتدرسه. بس لازم تبقى عارف انك محتاج تزود حاجات بره سور الكلية، زي انك تبني البورتفوليو المناسب للماركت، مش تعتمد بس على المواد اللي في الكلية جوه الكلية نفسها. لازم تزود مهارات مهنية، لازم يبقى عندك سكيلز النيجوشيشن، سكيلز التعامل مع الناس بمختلف مستوياتهم او تعليمهم او اعمارهم. لازم يبقى عندك المهارات زي الفلكسبيليتي او المرونة في التعامل. ولازم كمان تكون فاهم السوق
وتدرس كده ولو نبذة بسيطة أو قشور عن البيزنس وإزاي الموضوع ده بيدار. أما التعلم الذاتي هيكون مفيد جدا جدا ليك لو أنت بتشتغل بنظام محدد، تمارين مقصودة، عندك منهج، بتعتمد على فيدباك من ناس تثق فيها أو تكون ليها رأي تقيل، حاطط لنفسك ديدلاينز وبتشتغل بمشاريع ليها قيود أو بتلتزم بقيود مثلا زي البراند جايد لاينز وخلافه. لكن في الحالتين لو انت بتقيس التعليم بقد ايه انت حاسس انك فاهم، فخد بالك ان ابحاث التعلم دايما بتقول ان الاحساس السهل مش دايما علامة ان التعليم هنا قوي، وان الصعوبات المرغوبة زي الاختبار الذاتي بتخلي التعلم اقوى واكثر تأثيرا. في نهاية كل حلقة هستنى رأيك، تعليقك وسؤالك اللي ممكن يكون موضوع حلقة جاية، لأن بريف مفتوح مش حوار من طرف واحد، ده بداية مجتمع نفسي يتوجد من زمان. شكرا إنك وصلت لحد هنا، واستناني الأسبوع الجاي. سلام مؤقت.